أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في لاشين يوتيوب مازي ال وبريسيزامون في لا سيري دوكو غير بالفن او غير بالفن. غادي نكملو ليكسبليكاسيون ديال لو 3e chapitre على travaux de fin d'exercice واللي بيان سور هو لي بروفيزيون. الوغ ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تشمل الفائده على بركه الله. بعد ما شفنا لا ديفينيسيون ديال لي بروفيزيون وشفنا بيان سور لا فورمول ديال لي كالكول انسي كو لا كونتابيليزاسيون. شفنا لي تيب ديال لي بروفيزيون. سيت فوا غادي نشوفوا لو بروميير تيب واللي هو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. الوغ اون فوا en parlant ديال لي زيموبيليزاسيون كيف ما سبق لنا وشفنا ان فون كوميرسيال لو تيران اي لي تيتر دو بارتيسيباسيون اللي هادو غيكونوا يداروا كاملين اوبجي دو بروفيزيون وغادي نشوفوهم ان بار ان. اول حاجه غادي نديرو هي لا كونستيتيوشن دون بروفيزيون. alors comment constituer une provision. نبقاو مع ان اكزامبل. قال لك on relève de la balance avant inventaire au 31/12/2020 de l'entreprise يعني les informations suivantes. سيدي عندنا لا balance avant inventaire اللي فيها fond commercial, terrain, titre de participation. chacun عندنا la valeur d'origine ديالو و la valeur à l'inventaire. ولكن دابا ce qui est demandé que أولا calculer le montant des provisions correspondantes et deuxièmement c'est passer les écritures nécessaires au 31/12/2020. نبداو على بركة الله بالكيسيون الأولى اللي كتقولنا calculer le montant des provisions. كيف ما سبقنا وشفنا la formule ديال les provisions elle est simple. كنديرو la valeur d'origine يعني الثمن شحال ساوي داك لي موبيليزاسيون وغادي نقصو منها لا فالور على لانفونتير يعني شحال غادي يولي ساوي الترقب ديالنا شحال يولي ساوي من هنا ل 31/12/2020. بالنسبه لي كا ديالنا غادي نحاولوا نديروا التطبيق. اولا بالنسبه لو فون كوميرسيال لا فالور دوريجين est égal à 400,000 dirhams moins 350,000 dirhams وهذا اللي غادي يعطينا 50,000 درهم ديال لي بروفيزيون. اول حاجه كنديرو هو ان لي ميمكنش تكون لي بروفيزيون الا كان الثمن طلع. بروفيزيون كتكون ديما سي اون بيرت بروبابل يعني الثمن خصو يكون نزل. غادي نشوفوا التيغا اللي حتى هو نزل الثمن ديالو من 700,000 درهم ل 600,000 درهم. الا درنا العمليه غادي تعطينا 100,000 درهم. يعني البروفيزيون عليه هي 100,000 درهم. اما بالنسبه لي تي بي فاننا كنترقبوا ان الثمن ديالهم غينزل 37,000 درهم. يعني الا درنا 40,000 درهم ناقص 37,000 درهم غنلقاو بان البروفيزيون عليه غتكون هي 3,000 درهم. من بعد ما حسبنا لو مونطون ديال لي بروفيزيون دابا خصنا نكونوا على استعداد اننا ندوزو لونغيسترومون كونطابل. جوست اون سول شوز كو دابا الخانه اللي كنحتاجو باش نديرو لونغيسترومون كونطابل اللي مهمه هي الخانه اللي فيها لي بروفيزيون. سي بون وخصها ديما تبقى حدا عينينا ونديروها بواحد اللون مغاير. علاش لا؟ باش ما يفلتولناش لي شيفر. الوغ اول حاجه لي زيكريتور كونطابل. ليكريتور كونطابل ديال لا كونستيتيوشن ديال بروفيزيون elle est simple وتقريبا بحال اللي شفنا في لي زامورتيسمون. يعني غادي نديبيتيو ان كونت دو شارج اللي هو د لا كلاس 6 et on crédite البروفيزيون على لو كونت كونسيرني. باغ اكزومبل بالنسبه لو كونستيتيوشن دو لا بروفيزيون سور لو فون كوميرسيال فاننا غادي ناخذو le compte 61942, les lois dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des immobilisations incorporelles. Le fonds commercial c'est une immobilisation incorporelle غير ملموسة. On débite le montant ديال 50,000 درهم ديال البروفيزيون ومن بعد غادي ناخدو داك 2230 وما بين 2 غادي نزيدو 9 غادي يخرج لنا 2923 واللي هي غتعطينا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو فون كوميرسيال وبيان سور تا هو لو مونطون 50,000 درهم. وهكا غادي يكون عندنا في لو ليبيل ديالنا كونستيتيوشن دو لا بروفيزيون سور لو فون كوميرسيال. لا ميم شوز غنديرو بور لو تيران غير هو سيت فوا غناخدو دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون كي سون كوربوريل. فعوض الجوج غتكون عندنا 3 كنهضر على لا فان و لو مونطون بيان سور ديال البروفيزيون هو 100,000 درهم. وبالنسبه لو كونت كونسيرني بروفيزيون غتكون عندنا بيان سور ما بين جوج و 3 نديرو 9 فتولي عندنا 2 9 3 1 ايوا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو تيران تا هو 100,000 درهم. وفي ليبيلي كونستيتيوشن دو بروفيزيون سور لو تيران ضروري من ليبيلي باش كنعرفوا اين اوبيراسيون كنديرو وعلاش. وغادي ناخدو توجور لا دات بيان سور كنخدمو ب 31/12/2020 وغادي نمشيو دابا لي تيتر دو بارتيسيباسيون لي زاكسيون ولا دات غادي ناخدو بيان سور غادي ناخدو في لو كونت ا ديبيتي غادي يكون سيت فوا 6392 اللي هو دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي انفستيسيون فينانسيير واللي لو مونطون ديال البروفيزيون عليه هو 3,000 درهم. وغادي نكريديتيو لو كونت 2951 اللي هو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون اون ديبيتيو 3,000 درهم. وهكا غادي نديرو نكونو درنا لا كونستيتيوشن دو لا بروفيزيون سور لي تيتر دو بارتيسيباسيون. Alors بالنسبه للونتربريز ديالي alors في لو 31/12/2020 دارت لا كونستيتيوشن ديال لا بروفيزيون لان كانت كترقب واحد لا بيرت مزيان. و لونغيسترومون كونطابل اللي درنا ليها elle est correct et juste et simple. كلشي
كل على ما يرام. Alors بعد ما شفنا la constitution ديال une provision, cette fois غادي نشوفوا B2 réajustement d'une provision. وفاش كنهضر على réajustement راه تقريبا بحال اللي كنقول كنوازن. غنشوفوا كيفاش. À l'inventaire suivant, les provisions déjà constituées doivent faire l'objet d'un réajustement. يعني كيقول لك في العام اللي موراه les provisions اللي كنا ديجا درنا كيخصهم دابا يتقادوا à la suite. علاش كيقول لك à la suite des nouvelles évaluation de l'actif. لان مثلا لونتربريز زياني دارت على التيران ديالها واحد البروفيزيون ولقات بانه غادي ينقص واحد لا فالور. فاش غيدوز العام غادي تاكد وتشوف فريمون واش داك التيران ديالها راه غادي تحسن الحاله ديالو ولا غادي تزيد تاغرافا وغادي يزيد ينقص من لا فالور ديالو. هذا علاش كل عام كتكون عليه بروفيزيون اللي هي جديده كيف تقدر تحسن الاحوال ديالو ما تبقاش عليه كاع بروفيزيون. حنا غادي نشوفوا دابا اذا كانت عليه بروفيزيون جديده كيفاش غدير تعامل لونتربريز مع داك البروفيزيون جديده. هذا اللي كنسميوه حنا ان رياجوستمون، يعني الحل اللي عندها هو انها توازن. غنشوفوا كيفاش. فهاد لو كا عندنا 3 كا بوف انسي فيغوري. كنحسبوا لا بروفيزيون جديده اللي عليه في العام ديال ان وكنقصوا منها لونسيان بروفيزيون يعني ديال ان موان 1 اللي كانت قديم. وهكا بيان سور غنخرجوا في 3 د لي كا. لو كا الاول هو الا كانت لا نوفيل بروفيزيون اي سوبيريور ا لونسيان بروفيزيون، يعني ان لي شوز تاغرافاو زاد نقص في الثمن ديالو. وهنا كتكون عندنا اون اوغمونطاسيون دو لا بروفيزيون. وشنو ليكريتور كونطابل؟ بيان سور توجور في لو 31 اون 31 12 ان غادي يكون عندنا ان كونت ديال لا كلاس 6 toujours un compte de dotation en provision pour dépréciation, soit des immobilisations corporelles, incorporelles, la financière. On va dire débit à bâche. Cette fois, la différence, le farc, une nouvelle provision ou l'ancienne provision. On va chercher un compte de provision. Les OUA fait 9 deuxième position ou la 5 deuxième position, je vois une provision pour risque et charge. Ou bien sûr, le montant reconnaît la différence entre la nouvelle provision et l'ancienne provision. Ou à cas, ce qu'on a une augmentation ou constitution de la provision. La même écriture de la constitution de provision et de l'augmentation. Le deuxième cas, léger floast au milieu. Et la nouvelle provision est égale à l'ancienne provision. Quand une égalité, la provision matérielle le montant de la perte habnale. Et là, qu'est-ce qu'on a de écriture? أنا مازال محافظين على le même montant. Le troisième cas هو اللي كانت la nouvelle provision est inférieure à l'ancienne provision. هذا اللي كيعني أن البروفيزيون ولا la perte probable نقصات. إذا عندنا une diminution de la provision. provision نقصات. شحال اللي زوينة. cette fois شنو خصنا نديرو؟ كنديرو العكس د ليكريتور. يعني كيخصنا انوليو نقص لا شارج عليه. اذا غادي نديبيتيو ان كونت دو بروفيزيون بور ديبريسياسيون اللي هو كيكون فيه 9 اون دوزيام بوزيسيون ولا بروفيزيون بور ريسك شارج اللي كيكون 5 اون دوزيام بروفيزيون اون دوزيام بوزيسيون وغادي نديبيتيو لا ديفيرونس. اون كونتر بارتي غادي يكون عندنا ان كونت دو لا كلاس 7 ولا غيكون مثلا 7 1 9 ولا غيكون روب ولا 7 3 9 ولا 7 5 9 اللي هو ريبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون. يعني دابا على سمينا ريبريز يعني ريبريز داك كنا غادي نضيعوا في واحد الفلوس ولكن لا ريبريز يعني رجعناها. تو فوا فوايي رجعنا داك لا بيرت اللي كانت بروبابل وغادي نديروا لا ريبريز بديفيرونس. وهكا نكونوا درنا هذه ليكريتور سوا كنسميو دون ديمينيسيون ديال لا بروفيزيون ولا دون انولاسيون ديال لا بروفيزيون. سي لا ميم écriture ديمينيسيون او انولاسيون دو لا بروفيزيون. باش نفهموا اكثر وما نبقاوش داكشي غير في السما صبروا معايا شويه غادي ندوزو نشوفوا اكزرسيس الكماله ديالنا. الوغ سوا باغ اكزومبل ناخذوا او 31 12 2021 يعني العام المقبل لونتربريز زياني constate les frais suivantes. Quelques saisies suite à la fermeture d'un internat avoisinant la valeur du fonds commercial de l'entreprise a chuté à 320 000 dirhams. Deuxième information, la valeur réelle du terrain est égale à 660 000 dirhams. Troisième information, la valeur des titres est de 37 000 dirhams. Travail à faire, calculer les nouvelles provisions ou passer les écritures nécessaires au 31 12 2021. باش نحسبوا les nouvelles provisions désolé ضروري ما اننا خصنا نتراسيو un tableau واللي cette fois غيكون فيه bien sûr les éléments ديالنا fonds commercial terrain TP les valeurs d'origine. الجديد هو ان تكون عندنا شنو قلنا غنديرو nouvelle moins l'ancien. عقلت اذا تكون عندنا لونسيان بروفيزيون اللي هي البروفيزيون ديال 2020 ديما كيبقى جرها مع داك لي موبيليزاسيون ولا نوفيل بروفيزيون اللي هي عاد نحسبوها جديده ديال بروفيزيون ديال 2021. جديد هو تكون عندنا داك الميزان اللي فيه الرياجستمون واللي غادي نبقاو نقولوا واش اوغمونطاسيون ديال لا بروفيزيون او بشحال ولا ديمينيسيون ديال لا بروفيزيون او بشحال. اول اوبيراسيون كانت قال لك suite à la fermeture d'un internat avoisinant la valeur du fonds commercial de l'entreprise
اشوتي 320 000 درهم. يعني واحد لانترنا كانت قريبه لينا شدات، هذا يعني ان الناس اللي كانوا في داك لانترنا وكانوا دي كليون تاهما ديالنا غادي يمشيو بحالهم. يعني بما ان نقصوا لي كليون هذا كيهدد لو فون كوميرسيال وكيخليه يقدر انه ينقص تزيد طيح لا فالور ديالو، ولا فالور ديالو اشوتي ا 320 000 درهم. فوايي الوغ دابا حنا كنعرفوا لو فون كوميرسيال ديالنا لا فالور ديالو كتساوي 400 الف درهم ديال لا فالور دوريجين. لونسيان بروفيزيون اللي كانت عليه هي 50 الف درهم، وخصنا نحسبوا لا نوفيل بروفيزيون. يعني قال لك لا فالور دوريجين ديالو تقدر تنزل الفالور ديالو تقدر تنزل 320 الف درهم. بيان سور البروفيزيون على 2021 باش كنحسبوا اون بروفيزيون جديده شنو كنديروا؟ لا فالور دوريجين موا لا فالور على لانفونتير. يعني لا فالور دوريجين هي 400 الف درهم، لا فالور على لانفونتير هي 320 الف درهم. هكا البروفيزيون ديالنا غتكون هي 80 الف درهم. الا قارنا غير بالعين بين لونسيان بروفيزيون اللي كانت 50 الف درهم ولا نوفيل بروفيزيون اللي هي 80 الف درهم، غادي يبان لنا بان مونطون ديال البروفيزيون طلع. ولكن بلاتي اذا حنا ضمننا عندنا اون اوغمونطاسيون يعني ما عارفينش شحال. غنحسبوا دابا نشوفوا دوزيام اوبيراسيون اللي غنديروا اللي هي الرياجوستمون. لي رياجوستمون عندنا اون دوزيام فورمول اللي كتقول لنا نديروا لا نوفيل بروفيزيون موا لونسيان بروفيزيون اللي غتكون هي 80 الف درهم ناقص 50 الف درهم، وهذا اللي غادي يعطينا 30 الف درهم. يعني ان لو مونطون ديال لي بروفيزيون طلع ب 30 الف درهم. حنا ديجا مسجلين في لا كونطابيليتي 50 وغازيدوا عليها 30 اللي غتولي هي 80 جديده. متفاهمين؟ دابا غادي نمشيو نشوفوا بالنسبه للتيران شنو قال لك. قال لك لا فالور ريال دو تيران est égal à 660 000 درهم. يعني لا فالور قال لك ريال ديال التيران شحال يساوي 660 الف درهم. هذا علاش حنا عندنا في الفالور دوريجين ديالو باش واخدينو 700 الف درهم. العام اللي فات كنا كنترقبوا ان الثمن ديالو يكون هو 600 الف درهم طيح ودرنا اون بروفيزيون ديال 100 الف درهم. بور 2021 خصنا نحسبوا اون نوفيل بروفيزيون. بروفيزيون 2021 تكون 700 الف درهم لا فالور دوريجين ديالو موا لا فالور على لانفونتير اللي ترقبناها في ليكزارسيس هي 660 الف درهم. اذا لا بروفيزيون عليه جديده غتكون هي 40 الف درهم. كوم فو فوايي ولا غير بغينا نديرو مقارنه بعينينا كنشوفوا بان العام اللي فات كانت 100 الف درهم والعام الجديد تكون 40 الف درهم. يعني كنترقبوا ان لا بروفيزيون عليه غطيح، يعني لا بيرت ديالنا طيح، يعني ما عارفينش لو مونطون. هذا علاش نحسبوا الرياجوستمون ايتيغال 40 الف درهم ناقص 100 الف درهم، وهذا اللي عطانا لو مونطون ديال ناقص 60 الف درهم. يعني لا بروفيزيون غادي تنقص بناقص 60 ناقص 60 الف درهم، وهذه شي حاجه اللي هي زوينه. اذا غتكون عندنا بيان سور غنمشيو للرياجوستمون والكاز اللي فيه ديمينيسيون وغادي نقيدو تما بان عندنا اون ديمينيسيون بروفيزيون ديال 60 الف درهم. نمشيو دابا نشوفوا لي تيتر دو بارتيسيباسيون. شنو قالنا؟ لا فالور دي تيتر اي دو 37 000 درهم. يعني لا فالور دي تيتر دو بارتيسيباسيون غتكون هي 37 الف درهم. حنا عندنا دابا لا فالور ديالهم هي 40 الف درهم، لونسيان بروفيزيون عليهم هي 3000 درهم. نحسبوا لا نوفيل اللي غتكون 40 الف درهم لا فالور دوريجين موا 37 الف درهم هي لا فالور اللي حنا كنتوقعوها، واللي غيعطينا ان مونطون دو بروفيزيون ديال 3000 درهم. الا شفنا بعينينا بروفيزيون غيستي لا ميم ما تغيراتش، كانت 3000 درهم اللي ترقبناها ودابا عاوتاني كنترقبوا 3000 درهم. في الرياجوستمون 3000 درهم ناقص 3000 درهم ديغالا زيرو. هذا علاش هي با د رياجوستمون. الوغ بقات توجور الميم مونطون، اذا ما كايناش اون اكريتور كونطابل. حنا عاد دابا غادي نشوفوا شنو غيوقع في لي زيكريتور كونطابل. الوغ في لي زيكريتور كونطابل ديالنا فين كنركزوا مزيان في الكازيه ديال الرياجوستمون، هو اللي كيرشدنا، هو اللي كيورينا شنو غنديرو. عندنا اون اوغمونطاسيون دو بروفيزيون سور لو فون كوميرسيال، و ليكريتور ديال لوغمونطاسيون هي الكريتور ديال الكونستيتيوسيون، سي الميم اكريتور. علاش غادي نديرو 6 619 اللي هي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ايموسيون انكوربوريل، و لو مونطون ديال زياده البروفيزيون كان هو 30 الف درهم لا ديفيرونس، وغادي نكريديتيو ان كونت ديال 29-23 provision pour dépréciation de fonds commercial où le montant كان هو 30 الف درهم. هكا نكونوا سجلنا une augmentation de la provision sur le fonds commercial. Bien sûr la date c'est toujours 31/12/2021. On reste toujours في la même date. يعني دابا غنمشيو للتيرا نزلات عليهم بروفيزيون، هذا اللي غتكون ليكريتور مقلوبه. يعني عندنا ان ديبيتيو لو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو تيرا اللي هو 29/31 ب 60 الف درهم بلا ديفيرونس، وغادي نكريديتيو ان كونت اللي هو 719/43. وإلا حاولتوا باش نميموريزيو الدوتاسيون كتكون 6 والغوبريز 7، هذاك هو اللي كيتغيري 6/7، اما داك 19/43 كتبقى لا ميم. نبدلو غير 6/7 نديرو 6 نطيحو في الدوتاسيون، نديرو 7 نطيحو في الغوبريز. الوغ عندنا غوبريز بور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ايموسيون كوربوريل اللي هو ب 60 الف درهم. هكا غنكونو درنا اون ديمينيسيون د لا بروفيزيون سور لو تيران، هذا هو اللي غيكون في الليبيلي ديالنا. هكا غادي نكونو درنا لي رياجوستمون ديالنا في سلام وفي امان الله. اي فوالا غادي نمشيو دابا نشوفو لو 3 بوين واللي غادي يكون على annulation du provision. نشوفو كومون on annule une provision. اي الوغ غادي نخدموها بان اكزرسيس كما على ديال لونتربريز ديالي. Au cours de l'exercice 2022,
l'entreprise Ziani a effectué les opérations suivantes. Il est 2022. Le 15/1/2022, il a cédé la totalité des titres de participation pour un montant de 43 000 dirhams. يعني باعت les actions حبوا جبن ب 43,000 dirhams. La cession a été effectuée par l'intermédiaire de la banque, de l'entreprise, يعني باعتهم intermédiaire de la banque. Les frais de cession اللي هو 132,000 درهم TTC يعني باش سيرفيس بانكير، والتيفيا 10% اللي معروفة على السيكتور بانكير. Le 36/2022, le terrain a été cédé à 680 000 dirhams par chèque bancaire. يعني باعت le terrain ديالها ب 680,000 درهم. Au 31/12/2022, la valeur du fonds commercial est estimée à 470 000 dirhams. يعني دابا la valeur ديال le fonds commercial ديال l'entreprise ولا ساوية 470,000 درهم. Travail à faire. أول حاجة passer les écritures nécessaires. الأولى l'écriture الأولى في le 15/1, الثانية في le 36 والثالثة 31/12/2022. غير كنشوفوا لي دات دو سيسيون راه معروف ليكريتور الاولى غتكون ليكريتور دو سيسيون ولا لا دات دو سيسيون، الثانيه سي اون ليكريتور دو سيسيون والثالثه سو لي طرافو دو فان ديكزارسيس في 31/12/2020. حنا غير باش نتعلموا نديروا لي ليكريتور دو سيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون كي سون نو امورتيسابل اللي كتطبق عليهم لا بروفيزيون. عندنا كوم كوريكسيون نبداو في ليكريتور دو سيسيون او 15/1/2022. اول حاجه comme mot-clé, ou la date de session le 15/1/2022. Allez, on va l'opération. Elle a cédé la totalité des titres de participation pour un montant de 43 000 dirhams. Yani, le prix de session, c'est 43,000 dirhams. La session a été effectuée par l'intermédiaire de la banque. Bien sûr, c'est la banque de l'Afbenna. Les frais de session, ou 132 dirhams TTC. Toutes taxes comprises. Les frais de session, c'est 132 dirhams, toutes taxes comprises. Ou TVA, 10%. Nous d'abord les mots-clés عندنا. وغادي نديرو ليكريتور كونطابل. ليكريتور كونطابل هنا شبيهه ليكريتور كونطابل اللي كتكون في لي زامورتيسمون. جوست غادي نزيدو دي ديتاي. انا اول ما غنبدا هنا في ليكريتور كونطابل غنبدا سيت فوا بالكريدي، وبما انها سيتون لا سيسيون كيف ما كنقولوا ديال لي زيموبيلياسيون دونتربريز كدير ا تيتر اكسبسيونيل. علاش ديما كنحتاجو لو كونط 7514. دابا نحتاجو لو كونط 7514. علاش؟ عندنا برودوي سيسيون ديموبيليزاسيون اللي هما فينانسيير بين دي موبيليزاسيون فينانسيير ا تيتر اكسبسيونيل. بدا اول حاجه نديرو لا دات دو سيسيون لو 15/1/2022 ولو مونطون ديالهم اكريديتي بيان سور هو 43,000 درهم. هذا باش لو مونطون باش بعنا. دابا غادي نمشيو للديبي، يعني غنهضروا في التفاصيل ديال الفلوس اللي دخلات لونتربريز كيفاش دخلات. هنا الجديد هو ان ممكن نديرو بنك وسالينا، ولكن لا دابا كاينين داخل هنا دخلوا معنا دي فري بانكير ودخلات معنا التيفي على لي فري بانكير، يعني السيرفيس اللي دارت البنكه وخدات التيفي عليه. هذا علاش غنديرو بنك لا تكون 51/41 نديرو لو سيرفيس بانكير اللي هو بيان سور دي شارج اللي يكون في لا كلاس 6 61/47 وعاد ناخدو التيفي سور شارج اللي هي 345/52 ايتا التيفي ريكوبيرابل سور شارج. دابا احترام من لو برانسيپ د لا بارتي دوبل راه حتى داك الديبي عندنا خصو يكون فيه 43,000 درهم، يعني لو مونطون اللي خصو يكون فيه باين باش نتاكدوا. غير هو غادي يكون مفرق. اول حاجه نحسب انا نصيحه وانني نمشي نحسب الفري سيسيون ولا لي سيرفيس بانكير. هو السيرفيس بانكير رد بالي يكون اور تاكس، اذا نمشي نحسب فري سيسيون اور تاكس 132 درهم على 1.1. علاش؟ لان التيفي 10%. 1.1 غتعطيني 120 درهم. متفقين؟ اذا غنمشي نكتب في السيرفيس بانكير 120 درهم. من بعد خصني نحسب ايتا التيفي ريكوبيرابل، يعني غادي نحسب شحال عندي ديال التيفي على داك السيرفيس بانكير اللي هي 10%. تيفي ايكال فري دو سيسيون اور تاكس نضربها في 10% اللي هي 120 نضربها في 10% اللي هي 12 درهم. غنمشي نكتب ايتا تيفي ريكوبيرابل سور شارج 12 درهم. ما غيبقى لي دابا غير لا بنك. اذا لا بنك شنو غتكون كتساوي؟ غتساوي لي هي البري دو سيسيون يعني بشحال بانا ياك، ونحيدو منو داك لي فري تي تي سي الفلوس اللي دات لنا البنكه من الكونت ديريكتومون باش نعرفوا شحال دخلنا لو كونت نت. اذا غنديرو 43,000 درهم وسي فغي بعنا ولكن خصنا نشوفوا النت دابا 43,000 درهم ونقصوا من هذاك 120 زائد 12 اللي هي 132 درهم اللي دات البنكه وغتعطينا هي 42,868. غادي نمشيو نكتبو في بنك 42,868 هو لو مونطون نت اللي دخلنا لو كونت بانكير ديالنا. الوغ غنمشيو دابا نشوفو ليكريتور دو سيسيون او 30/6/2022. اول حاجه كنديرو هي اننا نحطو لا دات 30/6/2022. بالنسبه لو تيرا
لاحظتوا ان ما تبع ما كاين لا لي فري دو بانك لا تي في راس دار راس امور سهله. اذا غيكون الميم écriture دو سيسيون اللي كنديرو في لي زامورتيسمون. On va débiter le compte banque 5141 banque ب 680,000 درهم وغنكريديتيو ان كونت دو برودوي سيسيون ديموبيليزاسيون كوربوريل اللي هو 7 5 13 ب 680,000 درهم. وفي الليبيلي غتكون عندنا سيسيون دو تيران صافي ستينا écriture سامبل بحال لي زيكريتور اللي كنديرو في السيسيون ديال لي زامورتيسمون. انا هما تابعو سون ديموبيليزاسيون غير هما نون امورتيسا. دابا من سالينا لي دو زيكريتور دخلنا لي زيكريتور اللي هما 31 12 ان. بما اننا دابا حنا في لي بروفيزيون يعني فاش كنهضر على لانفونتير راه حنا دخلنا لي بروفيزيون دخلنا لانفونتير ديال لي بروفيزيون ونديرو اسيدي لو طابلو ديالنا ديال لي بروفيزيون واللي فيه عاوتاني لا فالور دوريجين اللي هي بالنسبه لو فون كوميرسيال 400,000 درهم تيران 700,000 درهم والتي بي 40,000 درهم. لونسيان بروفيزيون كانت على التيران 80,000 درهم على ديزولي على الفون كوميرسيال كانت عليه 80,000 درهم على التيران 40,000 درهم وعلى لي تي بي 30,000 درهم. وغادي نشوفوا نوفيل بروفيزيون اللي هي دابا سيت فوا نوفيل يعني بروفيزيون ديال 2022. بالنسبه لو فون كوميرسيال شنو لا فورماسيون اللي عندنا عليه قالك او 31 12 2022 لا فالور دو فون كوميرسيال est estimée à 470,000 درهم. يعني قالك سيدي التيران الفون كوميرسيال ولا الثمن ديالو ساوي 470,000 درهم. هذاك اللي كنا خايفين عليه وكنقولوا عندنا عليه بروفيزيون خايفين يمشي ما يبقاش ساوي. العكس طلع الثمن ديالو 470,000 درهم. بما ان الثمن ديالو طلع هذاك يعني ان اي حاجه طلع الثمن ديالها يعني ما بقاتش عليها بروفيزيون ما بقاتش عليها نيه بروفيزيون هي اون بيرت بروبابل خساره متوقعه خساره دابا ما بقاتش عليه خساره. اذا بروفيزيون تيغال جديده تيغال زيرو ما بقيناش غنديرو بروفيزيون. في الغيا جوستومون غنديرو نوفو بروفيزيون هي زيرو موا لونسيان بروفيزيون هي 80,000 درهم ميسيون سانا ناقص 80,000 درهم. اذا عندنا اون ديمينيسيون د لا بروفيزيون هي 80,000 درهم ماشي ديمينيسيون. دابا راه كنهضروا على اون انولاسيون انها غتمشي البروفيزيون بقاتش عليه بروفيزيون. بالنسبه للتيران في 2022 شنو وقع ليه تباع بما انه تباع مبقاتش عليه بروفيزيون مبقاش عندنا باش نديرو ليه بروفيزيون يعني زيرو ولا بروفيزيون اللي كانت عليه قديمه ديال 40,000 درهم غادي تانولا ب 40,000 درهم. بالنسبه لي تيت دو بارتيسيباسيون تا هما تباعوا ما بقاتش عليهم بروفيزيون يعني داك 3000 درهم ديال البروفيزيون اللي كنا دايرين عليهم غادي انوليوها ب 3000 درهم. هذا علاش تكون عندنا 3 ديمينيسيون تما كيما فوايي اللي هما 3 انولاسيون. هادوك لي 3 كيفاش نديرو ليكريتور ديالهم سي اون écriture d'annulation de provision qui est simple. يعني غنديرو في لو 31 12 2022 عندنا في لو ديبي غادي تكون عندنا 2 9 23 l'écriture toujours مقلوبه اللي هي 29 23 provision pour dépréciation de fonds commercial 30,000 درهم. وفي الكريدي غادي يكون عندنا الريبريز اللي هي 7 942 هي reprise sur provision pour dépréciation des émotions incorporelles و le montant bien sûr هو 80,000 درهم. يعني غنانوليو البروفيزيون في الليبيلي غيكون عندنا annulation de la provision sur fonds commercial. Deuxième écriture toujours le 31 12 2020 ولا 2022 désolé وغادي يكون عندنا في le 29 31 cette fois لأن provision pour dépréciation de terrain 40,000 درهم ولا reprise اللي غتكون le compte 71 943 اللي هو reprise sur provision pour dépréciation des émotions corporelles 40,000 درهم. Libellé annulation de la provision sur les terrains cédés les terrains تباعو إذا annulation. Quatrième toujours même date وعندنا le compte à débiter يكون هو 2951 provision pour dépréciation des titres de participation un montant de 3000 dirhams ou le compte à créditer c'est 7392 repris sur provision pour dépréciation des évolutions financières ou les récomptes bien sûr 3000 dirhams et dans annulation de la provision sur les titres de participation cédés. في الليبيلي كون vous voyez غير كنوصفوا لوبيراسيون اللي كانت عندنا شنو هي باش هذاك دابا حنا نتوما كامتحان يكون عندكم مو صحيح فاش كيجي صحاح كيشوف الليبيلي كيعرفك كيتبع معاك مزيان ويعرف ان اوبيراسيون دوزتي وكيعرفك فاهم وضابط الامور ديالك. يعني فريمون ما كنتعبوش ورا اللي كيكون مصوب الامور ديالو ما كتعقش انك تعطيه لا نوت ديالو كامله. خرجنا شويه على الموضوع. دابا بعد ما درنا اول حاجه لا سيسيون في لا دات دو سيسيون وانونينا لا بروفيزيون على هادوك اللي تباعوا كتبقى لنا حاجه تاليه اللي هي السورتي ديال داك لي زيموبيليزاسيون بحال ليكريتور بحال ديزامورتيسمون. يعني غنديروا السورتي دابا في ليكريتور دو سورتي غيكون عندنا غير بالنسبه مثلا سورتي دو تيران سي دي لو 31 12 2022 غيكون عندنا دابا 6 5
13 اللي هو 20 d'amortissement ديجونسيون كوربوريل سيدي 700000 درهم، اون كونتربارتي غيكون 23 10 اللي هو التيران 700000 درهم. يعني دابا التيران خرج بلا توتاليتي ديال لو مونطون ديالو في لو 31 12 2020 ميم دات عاوتاني غنديرو سورتي دي تي بي دي تيت دو بارتيسيباسيون سي دي اللي حتى هما بال 20 يعني ما كاينش دابا اكومول دامورتيسمون دابا لي بروفيزيون وانولي ديجا حنا البروفيزيون. يعني بقات عندنا 20 d'amortissement d'immobilisation financière CD اللي هو 6514 بان مونطون دو 40000 درهم. و بيان سور غادي نكريديتيو تيت دو بارتيسيباسيون 25 10 40000 درهم وكنقولوا درنا سورتي دي تيتر دو بارتيسيباسيون. دابا كون فو فويي في ليكريتور دانولاسيون يا اما كان انوليو حيت بعنا لي موبيليزاسيون ولا كان انوليو حيت لو مونطون ولا لا فالور طلعات ديال داك لي موبيليزاسيون ما بقاتش عليه بروفيزيون. الوغ كان هذا هو لوبجي ديال هاد لا فيديو ديالنا. دابا سالينا نتمنى ان كانت ليكسبليكاسيون سلسه وخفيفه شويه واخا كان لا سيكونس ان بو كومبليكي تكون وصلكم الميساج. التوفيق والنجاح للجميع وملقانا ان شاء الله في فيديو ماجي باش نكملوا ليكسبليكاسيون ديال لي بروفيزيون. مع السلامه ابيانتو.